10 الترتيب الالعابيه. السلام عليكم اخواني، حياكم الله جميعا. حنا المغاربة عزيز علينا الخير، حنا تنموتوا على شي حاجة سميتها الخير. هذا واحد ال message خفيف بالنسبة للناس اللي كتستعمل الحافلات في الدار البيضاء او في المدن الاخرى. ما فيها باس الا بغى يركب شي واحد من الناس ذوي الاحتياجات الخاصة، عندنا واحد المسهل عملية الصعود وعملية النزول اللي هو هذا. ملي كاين بعض الاخوان تيجي تيهزو وتيطلقو، طلع المرة الاولى، المرة الثانية، المرة الثالثة، ما غيبقاش خدام. فلهذا الاخوان ملي نبغي ندير هذا الاجر هذا انا اؤجر عليه، انا غادي ندير هذا الخير هذا اؤجر عليه، نستعملوه بواحد الطريقة اللي هي مزيانه. نهز ما فيها باس، طلع شوية نعاون هذاك السيد ذوي الاحتياجات الخاصة يطلع للحافله ولا ينزل منها، ونعاود نطلقها شوية عليا وانا سامج. يعني ماشي. تحياتي للجميع.